باش نقول لك ça fait plaisir كي راني معاكم، وراني فرحان بتقمص الوان اولمبي المديه. كيما يقول لك ça fait plaisir، الرئيس والمدرب داروا فيا ثقه، اللي ان شاء الله راح نمد واش عندي. ما عندي شوية expérience ولا هذاك، ندير كلش باش نفرح الناس المديه ان شاء الله، ونديروا عام مليح ان شاء الله، parce que كون ما نكونوش en groupe وما نكونوش solidaires كون ما نقدروا نديروا والو. ان شاء الله كيما نقول لك بالاداره، بطاقم فني ان شاء الله، و les joueurs، ان شاء الله نديروا عام مليح ان شاء الله.